غير ب 24 مليون غادي تشري طوموبيل اوتوماتيك المانيا، اكثر طلبا في السوق. فولكس فاجن تيكوان موديل 2017، مازوط والضريبه غير 1500 درهم. السبب الرئيسي اللي خلى هاد الطوموبيل تحقق نجاح كبير هو la fiabilité ديال الموتور ديالها TDI، اللي يقدر يجمع لينا ما بين la puissance و la consommation ضعيفة في نفس الوقت. اضافه لل design ديالها اللي يقدر يجمع لينا la sportivité بالنسبة للشباب اللي كيبغيو الطوموبيلات SUV، و la classe بالنسبة للناس اللي كيبغيو طوموبيلات عائليه. l'intérieur فراه كيتميز ب des sièges confortables اللي باقيين نقيين في الطوموبيل كامله، سواء القدام سواء اللور. عندك قدامك un volant multifonction، وهنا un écran ديال multimédia، Bluetooth، téléphone. فيها boîte de vitesses automatique، frein à main électrique، aussi parking automatique. وخلاص نلقاو l'état ديال هاد الطوموبيل. راكم عارفين كنجيب لكم غير الطوموبيلات اللي كيليقوا بالمقام ديالكم، واللي مهتم او مهتمة عن النمرة ديال التليفون، وتحياتي لكم.